لكم. هي اجواء ديال طنجة اليوم 28 في الشهر 12 2025. يعني كاين واحد الاستقبال من ناحية ديال السياحة في طنجة كبير. البلاصة جات بالضبط حدا مارينا، يعني الطريق تبارك الله عامر. كاينين هنا الجمهور ديال السنغال، الجمهور ديال كونغو، كاع الدول المشاركة في هذا الكان، يعني كاينين هنايا كيتمتعوا بالاجواء ديال السياحه، بالاجواء ديال يعني بالاجواء ديال المدينه، بحكم ان كاين الاجواء ديال الشتاء. هاد العشية شوية اللي حبست الشتاء، وكنشوف دابا الجو بحال الا بغات نقطوع زعما الشتا شي شوية. دابا غنمشيو نشوفو واحد التجمع تما كيديروه نتاع الكان، نشوفو واش باقيين فيه ولا لا. وهذه هي طنجة، يعني ديما كاين واحد الاستقبال كبير بزاف، خصوصا في وقيته ديال الصيف، وقيته ديال الشتاء، يعني هي على طول العام كتعرف واحد الاكتظاظ كبير. هذا البحر، داك الميناء ديال طنجة. اجواء خيالية صراحة، واحد الجو اللي واعر بزاف. الشتا تبارك الله جاية، ما شاء الله على الجو، يعني الجو زوين بزاف. الطريق كيف كتشوفوا. هذه هي الاجواء ديال الكان. هنا كاين الاجواء ديال الكان، ولكن دابا ما يعني ما كاينش، ما دايرينش شي حاجة يعني اللي غادي تنشط بنادم. هنايا في الليل هنا كيكونوا انشطة تربوية، كيتفرجوا في les matchs هنايا في الساحة هذه. واللي عرف هاد البلاصة شنو سميتها بالضبط يكتبها ليا في commentaire. يعني هنا هاد البلاصة هادي كتعرف السياحة بزاف، الناس كيكونوا فيها. وهذه هي طنجة. كيكون واحد الاستقبال اللي هو كبير بزاف. الشتا كتصب تبارك الله ما شاء الله. هنا كيكونوا في الليل كما قلت لكم كيكونوا الانشطة متعلقه بكره القدم، يعني هذا الشيء دايرهم كيكونوا دوك الاضواء وكذا، يعني كيكون هنا الليل زوين تبارك الله ما شاء الله. ها انتما كما كتشوفوا الاجواء زوينة صراحة بزاف. شوفوا الاجواء ديال الشتا في طنجة تبارك الله، اجواء زوينة صراحة. اجواء جميلة. كنعاود نفكركم اخوتي، هاد la vidéo هذا دايرو في 28 في شهر 12 2025. فاش دايرو شتي تبارك الله، دابا راه كتصب. واحد البيتبول تبارك الله. اللي عارف شنو سميت هاد الكلب يكتبونا في التعليق. طريق ولكن معليش، الطريق تبارك الله مسرحه. هنايا كما كتعرف في طنجة يعني طرقان الاغلبية كيكونوا طلعات هبط طلع هبط، حكم الموقع الجغرافي اللي جات فيه. اما هنا الطريق مسرحه، يعني الطريق راه زوينه. نحاولوا نقطعوا دابا. الطريق تبارك الله. احنا قطعنا، اجواء شتوية ما شاء الله، اللهم بارك. الشتا تبارك الله كتصب، نحاولوا نجريو شي شوية ونسربيو باش ما ندوشوش. الشتا تبارك الله قويه. اجواء شتوية رائعة كانك في اوروبا. ملي بدا هاد ال calme تبارك الله، يعني ولات الشتا خيط من السماء ما شاء الله. اجواء ديال طنجة. اجواء جميلة، الشتا ما شاء الله تبارك الله. دابا راه تيطيح الظلام، داكشي علاش كتشوفوا الطوموبيلات شاعلين الضوء. اجواء ديال ال calme. متنساوش اخوتي تشتركوا في القناة وديروا لنا شي j'aime وتشجعوني ان شاء الله. كل واحد الملاحظه، هنا كاينه في طنجه، ماشي فحال البنايات اللي كيكونوا داخل المدينه، هما اللي كيكونوا هنايا على الشارع ديال مارينا، ديال مرقاله، ديال يعني كيكونوا البنايات مختلفة بزاف، خصوصا انه كتشبه ديك البنايات ديال الاندلس. البنايات ديال الاندلس بحال اللي كاين في سيفيا، في قرطبة، غرناطة، في اسبانيا. اجواء. جد جميلة. انتم اخوتي كتشوفوا دابا مارينا من هنايا، مبقاش الوقت بزاف وما نهبطكم تما شي نهار ان شاء الله نديرو شي فيديو تما. كاين الشتا بزاف، داكشي علاش نحاولوا نتحركوا شي شوية ونديماريو على حساب الشتا. نحاولوا نلتحقوا بالمنزل. هذه هي اجواء ديال طنجة. صراحة فاش كتجي لهنا كتشوف الاجواء مختلفة، يعني من ناحية ديال الجو، من ناحية ديال المناخ، من ناحية ديال النقاوة في هاد البلاصة هادي. يعني كاينة واحد النقاوة بزاف، هذه اهم حاجة واهم نقطة. ونتمنى ان شاء الله زعما كاع جميع البلايص اللي كاينين في المغرب بحال هاد البلاصة هادي تكون فيهم النقاوة، حيت النقاوة اهم حاجة اللي خص تكون في المدينة. وهذه حاجة زوينة. انا هبطو لتمايا ونصور لكم تما شي شوية. وهادي مارينا ديال طنجة. هاد البلاصة هادي كي بغا يخرج يدير شي خرجة ولا كيكري شي bateau ولا شي باخرة صغيرة. طنجة مارينا. اجواء ديال الشتا تبارك الله. الشتا خيط من السما تبارك الله ما شاء الله. هو مغربي. اجواء شتويه. حدا نفق، كيما تخرجوا من النفق تجيبوا لنا حنايا. واه. English.